هلا والله بأحلى متابعين. في ناس يا جماعة ربنا مديهم قدرات ومواهب مش عادية خالص، تشوفهم تقول أكيد دول من كوكب تاني. مهارات غريبة وحركات مستحيلة، وناس بتعمل حاجات فعلا لا تصدق. الفيديو ده هيخليك تقول هو ده بجد فعلا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك. أنا إبراهيم عودة، صلى على النبي ويلا بينا. Mardin'in tarlacı güvercinleri. La güvercin daha artık yemin ederim. الراجل ده من قوة النطة بتاعته بيعدي 3 4 5 سلالم في نطة واحدة. ده الرجل الضفدع ده ولا ايه؟ لو كنتوا فاكرين ان مفيش ناس عندهم قوة خارقة في الحقيقة، اهو الفيديو ده اثبات بالنسبة لك. تفتكروا قعد مدة قد ايه يتمرن بالكور علشان يبقى بالمهارة دي؟ الراجل ده من جماله واحترافيته بيلعب كرة وهو نايم. ده كمان بيجيب جون وهو نايم. Dat is echt niet normaal deze. Oh! Wow. Nou glitch in the game. Glitch in the... Nee! What's going on the chat? اللي عاجبني فعلا انه بيقدر يعمل كل الحركات اللي قدامكم دي بدراع واحد، ودراعه بيلف معاه تحس انه ماشي على رمان بيلي. ايه ده يا جدعان؟ الشاب ده بيعرف يجيب جون من اي اتجاه بيقف فيه. اختبار صعب بصراحة، اي حركة غلط منه هيكسر موبايلين ايفون عادي جدا. لما تشوف النتيجة في الآخر بتفكر إن الموضوع سهل، لكن ممكن يفضلوا بالشكل ده اليوم كله علشان يوصلوا للنتيجة دي. حتى لو كنت واقف بظهري ومش شايف السلة بجيبها في الجون برضو. بصراحة محترف يا برنس. الثقة بتاعته وهو بيشوط الكورة، هو واثق فعلا وعارف هي رايحة فين. هنا يا جماعة عن قوة الأعصاب أتحدث. ما هو محدش يقدر يعمل الحركات دي إلا وعنده أعصاب من حديد. الراجل ده لو سبناه في الغابة ساعتين كمان هيكسر الشجر كله.
بصراحة الشاب اللي بيشقط البطيخ ده عنده قوة تركيز رهيبة. شايفين دماغه مركزة ازاي مع كل بطيخة بتنزل؟ Oh, panis! Ang galing! Hindi kaya yan malaglag. Pag nalaglag yan, wala yan. Paninda niya yan. Wow! Ang galing! Ano kaya yung tinda niya? Hindi naman Tapos ang bilis pa niya. pag malaglag yan, طبعا اللي بيلعب رياضة زي كده بيبقوا مظبطين المكان قبل ما يجري علشان محدش يجي قدامه بالغلط ويحصل له حاجة. Oldu. Burası biraz dip yediriyor bisiklete ama burada takla atmadığınız sürece keyifli bir merdiven olduğunu söyleyebilirim. ايه ده يا جدعان؟ عنده قوة ليونة في جسمه حاجة فوق الخيال. ده عمال يتني ويتفرد زي الفطيرة. تخيل لو انت ماشي بالليل وشفت واحد عامل قدامك كده في الضلمة، انا هفلق واجري من الخوف بصراحة. على ما اظن ان الناس دي بتبقى عايشة في صالات البلياردو طول حياتها. ما هو المهارة دي ما جاتش من يوم وليلة. Кто просил торцевой ключ? Или вот такой вот? Пожалуйста, ребята. Видите как? И трубчатый ключ можно воткнуть. ما حدش يفكر ان الحركة اللي بيعملها دي سهلة يا جماعة. خدوا بالكوا ده واقف على كورتين، يعني اي حركة غلط هوبا بالسلامة على طول. بس قدر في الاخر يقلع كل التيشيرتات من غير ما يغلط ولا غلطة. تفتكروا هيقدر يعملها؟ قشطة عليك برنس والله. الشاب ده من سرعته في الحركات اللي بيعملها انا بقول جوه نفسي ده طرزان ده الحقيقي ده ولا ايه؟ ما هو مفيش انسان طبيعي يقدر يعمل كده. ايوه كده، النوعية دي من المواهب لازم نشجعها. ما هو الناس دي بتوصل لقمة المهارات دي مش عادي كده، بجد بيتدربوا وبيتعبوا جدا. حتى وانا مغمض عيني بصيب الهدف عادي جدا. استاذ يا ابني ايه الحلاوة دي؟ الله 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 الله، هم دول الناس اللي في مستوى تاني وتالت ورابع خالص، متمكن جدا من اللي بيعمله وعارف هو بيعمل ايه. افتكروا مين فيهم اللي هيكسب؟ اللي لابس ازرق ولا اللي لابس اسود؟ ها خلاص اخترتوا؟ يلا بينا. اللي لابس ازرق هو اللي كسب في 13 ثانية، خلص كل حاجة. قولولي بقى في التعليقات اخترتوا مين؟ انا ما كنتش عارف ان في ناس عندها مهارات رهيبة زي كده في نط الحبل. بصراحة بيعملوا حركات خزعبلية بيه. الراجل ده بيلعب بالدراجة النارية اللي معاه بسهولة جدا كأنها لعبة. الله ينور يا برنس البرانيس. حلو جدا لما تكتشف مهاراتك من وانت صغير. الله أكبر، الشخص ده عنده قوة في دراعاته رهيبة جدا.
حتى وهو مش شايف الهدف بينجح بكل سهولة. اللي أدهشني هنا إنه مش بس بيقدر يعدي الحواجز بالمكنة اللي راكبها، لكن اللي أدهشني فعلا إزاي بيعدي الكاوتش اللي ورا من غير ما يخبط في أي حاجة. برنس يا ابني والله. بصراحة قوة تنشين رهيبة، بس ايه الحاجة اللي بيرميها بتخلي الشجرة تتكسر بسهولة كده؟ الشخص ده يخش موسوعة جينيس من أوسع أبوابها بسبب التركيز. هو ازاي ما شاء الله مركز كده؟ هنا بقى في الفيديو ده قوة الأعصاب هي اللي تكسب. ما شاء الله ضربة واحدة وكسب المباراة. الشاب ده جاب من الآخر. هي دي الثقة بالنفس فعلا، بتعمل الحركات بكل سهولة. الشخص ده من مهارته عصاية البيسبول اللي في ايده ماشية معاه زي السكينة في الحلاوة، بيحركها في كل اتجاه بكل لذاذة. شايفين السرعة الرهيبة؟ 38 ثانية كان خلص كل حاجة. ده فلاش الحقيقي ده ولا ايه؟ الموهوب بيبان في وسط أي مجموعة في ثانية زي كده. سؤال بس يا جماعة، هو فين الحبل اللي بيتنطط عليه؟ حد شايفه ولا أنا بس اللي مش شايف؟ هنا بقى التركيز والمهارة لما يجتمعوا في شخص واحد. يس. وهنا لما تنشن صح لازم تصيب. ركزوا كده هنا في الفيديو ده. ما شاء الله، انا اول مرة اشوف حد يجيب العدد ده كله. الشخص ده ممكن تحمل عليه عادي جدا الموقع كله وهيستحمل عادي وهيعدي. الراجل ده حمال قاسية بصراحة. في ناس وصلت لمهارة عالية جدا في لعبة البلياردو في مستوى تاني خالص. ورينا كده مهاراتك. يا سلام، ايه النطة الجامدة دي؟ الراجل ده يستحق لقب الرجل الذهبية بجدارة.
2, 1, go! Bon appétit. لو عايز تشوف فيديوهات غريبة وعجيبة اشترك في القناة وشوف الفيديوهات اللي موجودة. مستني تعليقك يا مميز.